كتاريخية إنجاز للعرب أن يتنافس منتخبان على المركز الثالث، ولكن الخسارة المصرية القاسية بسداسية لربما أفسدت شيء من فرحة جمهور الكرة المصري، لأنه كان في توقعات أن المغرب كعبها أعلى شيئا ما، صحيح، لكن لكن ليس أن بهذه تكون الطريقة. النتيجة السداسية بالضبط يعني. هي الفكرة أنه هذه السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم وقناتنا أنوار برو. أصدقاء ديالي، في هذا الفيديو غادي نشوفوا أول تعليق ديال الإعلام العربي بعد المباراة اللي انتهت بين المنتخب المغربي، مباراة اللي صراحة كانت مجنونة، وهذا التعليق ديال الإعلام العربي كان رائع جدا. غادي نخليكم إن شاء الله تشوفوا وحكموا واعطوني الآراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتش اخوتي المغاربة، كل واحد فيكم شاف الفيديو يحرك لنا داك اللايك، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. أصدقائي الأعزاء، ما غاديش نطول عليكم، ندوزو مباشرة نشوفوا الفيديو ونتلاقاو في نهايته. حيث انتهت قبل قليل مباراة تحديد المركزين الثالث والرابع، في المجمل هي مشاركة تاريخية إنجاز للعرب أن يتنافس منتخبان على المركز الثالث، ولكن الخسارة المصرية القاسية بسداسية لربما أفسدت شيء من فرحة جمهور الكرة المصري، لأنه كان في توقعات أن المغرب كعبها أعلى شيئا ما، صحيح، لكن لكن ليس أن بهذه تكون الطريقة. النتيجة السداسية بالضبط يعني. هي الفكرة أنه هذه الخسارة جاءت في وقتها بكل صراحة، بهذا الشكل جاءت في وقتها للمنتخب المصري بالذات، لأنه إذا نظرنا للحملة المصرية كاملة في الأولمبياد هي عبارة عن كوارث، يعني لا يوجد، يعني النجاحات لا تذكر، وهناك سوء تنظيم كبير جدا بكيفية ذهاب الحملة. فكرة القدم هي المتنفس الأكبر وهي المشاهدة الأكبر لهذا الشيء، فكان متوقع أن تكون مشاركة خجولة. المدرب ميكالي قدم منتخب محترم بما لديه، لكن هذا لا يلغي أن هناك مشاكل كبيرة جدا وأمور يجب حلها في الاتحاد المصري. فلو انتهت المباراة بنتيجة معقولة، بنتيجة معقولة للمنتخب المصري يعني ضد المنتخب المغربي، لاستمر الاتحاد المصري على ما هو عليه ولن يحل أي شيء. لكن هذه خسارة أوضحت أن هناك كوارث في الاتحاد المصري بشكل عام. اتحاد كرة القدم المصري على المستوى الأول وعلى المستوى الأولمبي يعاني بشكل كبير طب من في عديد هاي المشاكل. النقطة هناك من يقول بأنه يعني مشاكل الاتحاد بس بينت بها 90 دقيقة، ما هو نفسه المنتخب المصري اللي فاز على إسبانيا ووصل لنصف نعم النهائي. صحيح، مباراة إسبانيا كانت استثناء، لأن المنتخب الإسباني كان يلعب على، يعني ضامن الصدارة ولا يلعب لأي شيء، فقط للتجربة، وراح عديد اللاعبين الأساسيين. لكن كأداء كان هناك نوعا ما ارتفاع بالأداء من المباراة الأولى حتى ما قبل مباراة المغرب. تأثر المنتخب المصري بالمجهود البدني الكبير ضد فرنسا، نعم تأثر، بعض الغيابات أثرت، لكن لا تظهر بهذا الشكل أمام المنتخب المغربي. وظهرت الفوارق بين الاتحادين، بين الاتحاد المصري والاتحاد المغربي، يعني الفوارق يعني وضحت في الخسارة هذه المباراة. إدارية ولا فنية ولا العاملين معا؟ الخسارة ليست فنية بكل صراحة، هذا المستوى الطبيعي. المباراة ستنتهي بها، يعني المباراة لو انتهت 4-0 نفس الشيء يعني. طب غيابات اللاعبين الكبار أثرت على مصر؟ أثرت نوعا ما، أثرت نوعا ما، لكن لا يمكن أن تلوم فقط غيابات. يجب أن تلوم كل الحملة الخاصة في كرة القدم، كيف تمت إدارتها. لاعبين تم استدعائهم لم يأتوا، الاتحاد لم يعني الاتحاد ما مان على اللاعبين يشركوا بالمنتخب الأولمبي. فهناك حتى اللجنة الانضباطية الموجودة في المنتخب المصري الأولمبي وأيضا المنتخب الأول لا تعمل بشكل صحيح بكل صراحة. يعني منظومة كرة القدم المصرية بحاجة إلى وقفة بعد هاي الأولمبياد. هذه حقيقة يعني كالشمس، منذ تقريبا 5 سنوات 6 سنوات والأمور واضحة، على عكس المنتخب المغربي تماما. فريق منتخب رابع للعالم، المنتخب الأول، والآن برونزية لأول مرة بتاريخ العرب. هذا يوضح كيفية العمل الفني الصحيح، الإداري الصحيح للاتحاد المغربي، وأيضا الفني. وإذا ما قارنا بكل صراحة الجودة، أنت تتحدث اليوم اللي سجل الأهداف زلزولي، حكيمي، رحيمي، هؤلاء واحد هداف في كأس آسيا، الآخر من نجوم أوروبا، من نجوم دوري أبطال أوروبا دائما حكيمي، وأيضا زلزولي لاعب يعني يلعب لبرشلونة، يلعب ريال بيتيس. قارنته بالموجود في المنتخب المصري لا يوجد أدنى مقارنة، يعني طب لا يمكن على مقارنة. المستوى الصعيد التدريبي سكتيوي جميل، بدي احكي لك والمدرب نقطة مهمة البرازيلي جدا. بعد مباراة، قبل المباراة، ميكالي. المؤتمر الصحفي للسكتاوي قال يجب أن نستخدم الإحباط الذي شعرنا به بفشلنا بوصول النهائي في هذه المباراة. تخيل أنه هو يعتبره هذا فشل.
هذا بوضح لك. لانه مباراه كان في نصف النهائي احتفالات. كانت قريبه جدا من المغرب. عند مصر كان في احتفالات بالوصول لتحقيق البرونزيه، والمغرب يعتبره ذلك فشل. هذه تعكس مدى سقف الطموح والنظره نعم. والتخطيط والعمل، لانه انا اعطيتك كاتحاد، اعطيتك كل شيء يجب ان تنجح. فهذا حتى يعني هم ينجحوا لانه لاول مره لو في منتخب عربي حقق هذه البرونزيه لم يعتبروه نجاح بكل صراحه، لانهم الفضيه والذهبيه كان بالنسبه لهم هو مستوى النجاح الاعلى للمنتخب، لكن فنيا استطاع انجاح هذا المنتخب بشكل مميز، استخدام العناصر الشابه مع العناصر اصحاب الخبره بشكل رائع جدا، وقدم مباريات ممتازه. لا يوجد مباراه غير جيده كانت المنتخب المغربي، الا طريقه التعامل كانت للاسف مباراته الاخيره يعني فنيا نوعا ما كان يحتاج بعض التوفيق فقط. لكن هنيئا للمنتخب المغربي هذا الشيء، انه انت الان معك منتخب يخدمك ل6 سنوات قادمه لمونديال وكاس افريقيا اخر. استمراريه النجاح للكره المغربيه بين المونديال الماضي قطر لكي يبني عليه اكثر فاكثر. نعم صحيح. طيب اذهب الى كابتن خالد سعد، انت كمدرب كابتن خالد، ما الذي جرى؟ لماذا هذا الزلزال المصري؟ هل هي فقط أفضلية مغربية لا نبخس المنتخب المغربي حقه، أم أنه المنتخب المصري حصل عنده كبوة، حصل عنده شيء غير متوقع، أم هو مثلا تفوق مغربي مع كبوة مصرية تزامن العاملين معا؟ دائما أنت يعني سؤالك هو بيكون نصف الإجابة معا. خلينا نحكي اول شيء في البدايه، احنا كنا فخورين انه بوصول منتخب عربي للمركز الثالث، وكنا نطمح بالافضل من المنتخبين العربيين، المنتخب المصري والمنتخب المغربي. نبارك للمنتخب المغربي حصوله على المركز الثالث، ومش هذا الطموح للاتحاد المغربي او للمنظومه التي تدار في الاتحاد المغربي. فريق بيعمل من 15 سنه، بيعمل بمنهجيه وبيعمل باستمراريه وبيعمل يعني بمشروع رياضي كلنا شفناه يعني نتائجه سواء بالمنتخب الاول او المنتخب الاولمبي. هذا مشروع ونتاج منظومه كامله. عن المنتخب المصري بصراحه انتكاسه كبيره جدا، وهذه النتيجه الاخيره تعكس حجم التخبطات والضغوطات التي تمارس من الاتحاد المصري على المدرب واللاعبين. يعني وصول اللاعبين لمركز ثالث ورابع للمنافسه على مركز ثالث بصراحه هو انجاز. ذكرت انا في السابق انه انجاز للاعبين وللمدرب بشكل عام. في البدايه للمدرب ميكايل يتحمل المسؤوليه، مع ان اذا بدنا نيجي نحكي على ارض الواقع تهالك في المنظومه في الاتحاد المصري، المشاكل كبيره وكبيره جدا. انت اليوم الدوري المصري قائم ويلعب وفي مشاركه اولمبياد، يعني اللاعبين معظمهم ما شفناهم في الدوري، يعني ما شفنا هؤلاء اللاعبين يلعبوا اساسيين في انديتهم. اذا اختيار المدرب لهؤلاء اللاعبين يعني بصعوبه كانت، مش مدرب مصري مش مدرب محلي اللي اختار هؤلاء اللاعبين، يعني بصعوبه. انت اللاعب لما تيجي تختار لمنتخب اولمبي معا على الاقل بيكون لاعب له 20 مباراه في الموسم، لاعب اولمبي ولسه ما فيهم لاعبين اساسيين، هاي اكبر مشكله. عدا عن ذلك خلينا نحكي عن اللاعبين اللي تم استقطابهم كلاعبين ركائز اساسيه ولاعبين خبره. الخبره هو زيزو اللي تم استقطابه. زيزو لو الزمالك متواجد حاليا في منافسه الدوري والله ما بياخذوا لا الاتحاد المصري ولا بياخذوا المدرب. النني لو كان عنده نادي، النني احنا بنعرف انه خلص عقده مع نادي الارسنال، لو النني في نادي صعب جدا انت تاخذه. اذا اللاعبين الخبرات اللي اخذتهم انت حتى فرضوا عليك. اصدقاء ديالي خوتي العزاز، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. كنت من خلال التعليقات، الناس اللي مازال ما داروش لينا لايك ما كرهتكمش حركوا لنا داك اللايك، تبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربه في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناه، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا دائما بجديدنا. تهلاو ليا في راسكم بزاف، كيف العاده كان معاكم خوكم انوار. السلام عليكم.